بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إذا نتمم إن شاء الله الدورة ديال أركجيس بالدارجة، ووصلنا للحصة الأخيرة من هذه الدورة هذه اللي غادي نخصصوها لا كلاسيفيكاسيون. غادي نشوفوا لي دو تيب دو كلاسيفيكاسيون سوبرفيزي et non supervisé. Donc كنتمنى أنني نكون وصلت لو ماكسيموم دي زانفورماسيون اللي هذا هو الهدف من هذه الدورة هذه اللي حاولت نقسمها لثلاثة ديال لي بارتي. دونك بارتي نيفو ديبيوتون اللي خدمنا فيه يعني لا ديجيتاليزاسيون، خدمنا فيه l'importation et l'exportation des bases de données, etc. Le niveau intermédiaire, on a fait la cartographie, la cartographie géologique, la cartographie hydrologique, la cartographie thématique. Donc, alhamdulillah, يعني خدمنا مجموعة من الأشياء. بالنسبة le niveau avancé, شفنا فيه la télédétection. Donc, شفنا فيه comment découper une image, comment faire la visualisation des bandes, comment faire يعني, le pan sharpening, l'augmentation de résolution, etc. Donc شفنا pas mal des choses اللي يعني إلا تبعتي الحصص حصة بعد حصة كون على يقين أن المستوى ديالك غادي يتبدل في هاد اللوجيسيال. دونك في هاد الحصة هادي غادي نشوفو يعني ابار لا كلاسيفيكاسيون غادي نشوفو دي زوتي اللي نقدروا نخدمو بهم كي سون بلو فاسيل، نقدروا ما نوصلوش لارك تول بوكس. سون utilisation de arc toolbox نقدروا نخدمو tout simplement avec les fenêtres ديال ويندوز. يعني هاد ويندوز هادي اللي كاينه هنايا نقدروا نستعملوها اللي غادي نلقاو فيها image analysis بلوس دي زوتي اللي تقدروا تاجوتيهم. انا راه زدتهم تا هما باش تشوفوهم. باغ اكزومبل دراو مثلا لا كلاسيفيكاسيون اللي غنخدموا بها اليوم حتى هي خصكم تاجوتيوها. يعني هادو سون دي زوتي اللي تقدروا تاجوتيوهم في لا باغ دي زوتي ديالكم و سون تري اوتيليزابل. حتى لا 3 دي اناليست يعني حتى تقدروا تحطوها يعني حداكم سون باسي بار ارك تول بوكس. دونك باش تاجوتي هاد لي زوتي هادو تو سامبلومون كدير كليك دغوا هنايا وكتمشي كتاجوتي. باغ اكزومبل دراوين هنا تلقى دراو. بالنسبه لا كلاسيفيكاسيون غادي تلقى هنايا دونك كلاسيفيكاسيون فوالا ايماج كلاسيفيكاسيون فوالا. دونك هادو هما اللي خصكم تاجوتيو لاننا غادي نخدموا بهم في هاد الحصه. دونك انا ديجا j'ai importé les trois bandes, donc B4, P3, P2 يعني RGB. يعني هما باش غادي نخدموا في هاد الحصه هادي حيت غادي نخدموا بلا فيزواليزاسيون ناتوريل. دونك باش ندير لا كومبوزيسيون ديال لي بوند تو سامبلومون او ليو ما نمشي لارك تول بوكس اللي كنا خدمنا بها من قبل. وانايا يعني قصدت انني نخدم بارك تول بوكس في الاول. علاش؟ حيت سي تري امبورطون اننا نعرفوا يعني لارك تول بوكس ونعرفوا لي زوتي اللي فيه. عاد ابري نقدروا نستعملوا دي تروك اللي سامبل اللي يقدروا دغيا يعطيونا الريزولتا. دونك تنمشيو تو سامبلومون لويندوز كنلقاو عندنا ايماج اناليزيس. داكوغ. دونك كطلع عندنا هاد الفونيتر هادي. داكوغ. كنلقاو بلي عندنا هنايا لي بوند ديالنا. دونك il faut tout simplement sélectionner les bandes. دونك من الاحسن سيليكسيونيوهم بالترتيب P4 P3 P2 باش الا درنا لا كومبوزيسيون دي بوند ما يتخربقوش لينا. دونك tout simplement on a sélectionné les trois bandes. Ensuite غادي نلقاو هنايا في processer غادي نلقاو composite bands. D'accord.
Donc on clique sur composite maze, automatiquement كتطلع عندنا composite عندنا هنايا avec les trois bandes et l'image كنلاحظوا بلي ولات عندنا image colorée naturelle. Donc نقدروا نفيرميو هاد الفونيتر هادي. Donc ensuite شنو غادي نديرو؟ خصنا نخدمو la classification et on va commencer par la classification supervisée. شنو هي la classification supervisée? Avant de parler sur la classification supervisée, خصنا نهضروا على شنو هي la classification. La classification tout simplement هي واحد تكنيك اللي كنستعملوها باش نديفينيو l'occupation de sol. يعني par exemple عندي هنايا في ليماج ديالي عندي هنايا واد عندي هنايا végétation عندي sol nu عندي parfois يعني l'urbanisme des habitats par exemple etc. Donc la classification كتسمح لي انني نحول l'image satellitaire ديالي من يعني une représentation raster une représentation avec des couleurs vectorielles يعني avec des vecteurs, c'est pas raster. D'accord? Donc tout simplement la classification c'est une technique اللي كتسمح لينا اننا نديرو l'occupation de sol. شنو الفرق ما بين supervisé et non supervisé? Supervisé tout simplement كتعتمد علينا حنايا مانويل، كتعتمد على على المعطيات اللي عندي، على المعرفه ديالي بالمنطقه. يعني انا اللي يعني كنحدد هذه فيجيتاسيون، هذه ابيتا، هذا واد، يعني كنكون على درايه بالمنطقه. اما بالنسبه لا كلاسيفيكاسيون نون سوبرفيزي فهي كتكون اوتوماتيك، كيديرها اللوجيسيال بالاعتماد على دي الغوريثم، يعني كيعتمد على لي بيكسل. داكور؟ دونك كتعطيه نتايا لي كلاس وهو تيدير الكالكول ديالو وكيعطينا لا كلاسيفيكاسيون. دونك بجوجهم مزيانين، فقط كل وحده والاستعمال ديالها امتى كنديروه. دونك جينيرالمون هذه هي لا كلاسيفيكاسيون دون مانيير سامبل. دونك حنايا ليماج ما غاديش نخدمو عليها كامله، غادي نقطعو واحد لا ريجيون tout simplement pour découper une zone. كنا شفنا في الحصص اللي فاتت، وكنصح الناس اللي يلاه التحقوا بهذه الحصه هذه انهم يرجعوا يشوفوا لا فورماسيون اللي ديسپونيبل في لاشين 4 جيس نتورك. دونك تقدروا تدخلوا راه غادي تلقاو البلاي ليست كامله. دونك كنا شفنا الديكوباج، مي دابا غادي نخدموا بواحد الطريقه اللي سهل، يعني ما كتطلبش يعني واحد الوقت كبير. تو سامبلومون هنا باش قلت لكم زيدوا هاد لا باغ ديال دراوي. داكوغ؟ غادي نلقاو هنايا دي فورم ريكتانجل، بوليغون، يعني سيرك، إليبس، لاين اكسيتيرا. حنايا غادي ناخدو ريكتانجل، دونك غادي نرسمو ان ريكتانجل. غادي ناخدو شي ريجيون من ليماج ديالنا. باغ اكزومبل غادي ناخدو هاد لا بارتي هادي، غادي نرسم ريكتانجل ديالي. فوالا عندي ريكتانجل. تو سامبلومون غادي نمشي لويندوز، غادي ندير ايماج اناليزيس، غادي نلقى هنايا تزادت عندي الكومبوزيت، دونك غادي نسيليكسيونيها، وغادي نجي لهنا البروسيسين، غادي نلقى كليب، وغادي ندير كليب، وغادي تعطيني ليماج ديكوبي. فوالا دونك نقدر دابا نحيد هاد لي بوند هادو كاملين،
ريموف. نقدر نحيد حتى هادي ريموف. دونك نحيد هاد الماسك هذا وكتبقى عندي ليماج ديالي ب لا كومبوزيسيون دي بوند. داكوغ. مي كيما قلت الحصص اللي فاتوا مزيان انك تعرف هادوك لي زوتي ديال الديكوباج، يعني تعرف كيفاش نخدمو بالارك تول بوكس. اي انسويت نقدروا نخدموا بدي زوتي واحد اخرين اللي يكونوا تري فاسيل. هذا كيسمح لينا اننا تكون عندنا درايه على لو لوجيسيال كامل. دونك دابا غادي ندوزو لا كلاسيفيكاسيون. هنايا غادي ندوزو دابا نخدمو بلا باغ ديال لا كلاسيفيكاسيون، وكما قلت غادي نبداو بلا كلاسيفيكاسيون لا كلاسيفيكاسيون سوبرفيزي. داكوغ. دونك في حالة جيتو الكلاسيفيكاسيون ولقيتو هادي ديزاكتيفي، غادي تمشيو دونك الناس اللي لقاوها ديزاكتيفي اللي لقاوها اكتيفي سي بون، اللي لقاوها ديزاكتيفي كما طالع ليا هنايا تو سامبلومون غادي نمشيو الاكستنسيون وغادي اكتيفيو سباتيال اناليست. فوالا دونك il est activé maintenant. دونك من هنايا من هاد لاباغ هادي غادي نديرو لا كلاسيفيكاسيون. دونك هنايا غادي نلقاو ماكسيموم likelihood classification، دونك هادي سوبرفيزي، وهنايا ايزو كلاستر unsupervised classification، هادي هي لا كلاسيفيكاسيون نون سوبرفيزي. هنايا غادي نبداو بلا كلاسيفيكاسيون سوبرفيزي. دونك اول حاجه اللي كيعتمد عليها اللوجيسيال في لا كلاسيفيكاسيون سوبرفيزي هي لا سيغناتور سبيكترال. Donc vous allez cliquer ici, donc cliquez على هاد l'icône هادي هنايا Training Sample Manager، غادي يطلع لكم هاد لو طابلو هذا هنايا. ensuite donc غادي تلقاو هنايا draw polygon، ممكن ديروا polygon، ممكن par rectangle، ممكن par cercle، donc c'est mieux تخليو polygon. وغادي نمشيو غادي نديرو غناخدو دي بيكسل من كل حاجه. مثلا نبداو بالواد اللي باين، مثلا هذا هنايا فوالا. بيان سور كل ما خديتو دي زيشانتيون كل ما كان حسن. فوالا تري بيان. دونك غادي نكتفيو بهذا الشيء هذا. دونك هنايا عندنا واد، دونك غادي نجيو غادي نسيليكسيونيو هادو كاملين فوالا، وغادي نديرو لهم يعني بحال ان راسومبلاج بهاد لوتي هادي ميرج باش تعطينا كلاس وحده اللي غادي نسميوها واد. Très bien. Donc ensuite غادي ندوزو غادي ناخدو d'autres échantillons. Cette fois نقدروا ناخدو la végétation. Voilà, donc on ناخدو les différents degrés de végétation. Voilà. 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 Très bien. Donc après نقدروا دونك اول حاجه بعدا نجمعوا هاد لي كلاس اللي درنا.
merge وغادي نسميوهم végétation. Ensuite donc غادي نديرو je sais pas donc هنايا عندنا دي habitats. هنايا aussi. Donc bien sûr il a pris une classification supervisée nette et bien précis كما سبق وقلت في الاول خاص نكون عارف لا ريجيون و يعني تكون لا ريزوليوشن بلوز او موان كتعطيني الامكانيه انني نحدد اكزاكتومون لي ليميت ديال كل اوبجي ولا جو سي با يعني لا فيجيتاسيون نعرف بلي هذيك سي اون فيجيتاسيون ماشي شي حاجه اخرى. الا بغيت مثلا لابيتا كنعرف بلي فغيت كاين تماك فيلاج ou bien فيل ولا جو سي با. دونك لا كلاسيفيكاسيون سوبرفيزي الاستعمال ديالها مزيان ولكن خاصني نكون عارف لا ريجيون ولا عارف لا زون ديتود ديالي. دونك مثلا هادي نعتبرو هادو سون دي زابيتا. دونك غادي نسيليكسيونيو هاد لي 3 كلاس. فوالا habitat. Très bien. Et ensuite غادي نديرو مثلا sol nu par exemple. Donc غناخدو هاد la couleur هادي ديال l'argile. Voilà. Bon, sont aussi peut-être des terrains agriculture mais ما دايرينش فيهم دابا شي حاجه دونك غادي نعتبرهم sol nu. Voilà. Très bien. Donc غادي نحبسو هنايا غادي نشوفو الريزولتا اللي غادي تعطينا. دونك اول حاجه غادي نجمعو بعدا هاد لي كلاس. Très bien. وغادي نسميوه هنايا sol nu. Très bien. Donc ensuite عندنا هنا دي زوتي مثلا الا بغيت ليستوغرام بغيت نشوف يعني نياج دو بوين باش نشوف يعني لوموجينيتي ديال لي زيشانتيون اللي خديت. سينون هادي بور لي ستاتيستيك اوسي دونك كاينين لي زيتيليزاسيون ديالهم دونك تقدروا تستعملوهم. سينون سي با لا بين. دونك من بعد دونك الا بغيت نونجستري هاد لي زيشانتيون ديالي اون شيب فايل تو سامبلومون غادي نكليكي هنايا نقلب على الدوسيي ديالي مثلا عندي هنا كلاسيفيكاسيون وغادي ندير سيف. هنايا درت لونجسترمون شيب فايل مي اللي اساسي في لونجسترمون هو create a signature file. يعني هنايا هذا الفيشي هذا هو اللي يسمح لي انني ندير لا كلاسيفيكاسيون سوبرفيزي من بعد حيت كما قلت كيعتمد على لا سيناتور سبيكترال. دونك نكليكي هنايا نمشي للدوسيي ديالي كلاسيفيكاسيون وغادي نخليه بلو ميم نو وغادي ندير enregistrer. Donc ça prend un peu du temps. Très bien. Donc maintenant نقدروا نسدو هذا. Voilà. Donc نحيدو لوتي ديال l'édition يعني ديال modification. Très bien. Maintenant غادي نديرو la classification ديالنا tout simplement. غادي نمشي للكلاسيفيكاسيون كما قلت في الاول غادي نديرو ماكسيموم لايكليهود كلاسيفيكيشن اللي هي اللي كتعطينا سوبرفيزي. غتخرج لينا هاد لا فينيتر هادي ديجا عندنا دونك ليماج ديالنا هنايا غادي يطلب مني انبوت سيناتور فايل. هذاك لو فيشي اللي درنا له لونجسترمون
غادي نهزوه نحطوه هنايا نمشيو للدوسي ديالنا كلاسيفيكاسيون هو هذا اوفغير تري بيان دونك غادي نخلي شي حاجه نعاود ندير هادي فوالا غادي نجي لهنايا غادي ناخذ هذاك لو فيشي ديالي كلاسيفيكاسيون اوفغير فوالا دونك غنخلي كلشي باغ ديفو وغادي نكليكي سور اوكي دونك غادي ياخد شويه ديال الوقت فوالا دونك الريزولتا المهم بليز او موان غير ريبريزونطاتيف مي كيما قلت لا كلاسيفيكاسيون سوبرفيزي كل ما خدينا يعني بلوس ديشانتيون كل ما كانت الريزولتا حسن زائد الا كنا كنعرفوا لا ريجيون كتكون الريزولتا يعني اكثر كتكون حسن اكثر من هكا دونك هنايا عندنا الفيغ يعني نقدروا نبدلوه نديرو الواد دونك نحيدو نو كولر نجيو لهنايا نديرو بلو دونك فوالا الواد عندنا هنايا دونك سي فيجيتاسيون وي سي لا فيجيتاسيون دونك غادي نجي لهنايا نحيدو الاوتلاين ونديرو هنايا لو فيغ بلو فونسي فوالا وعندي هادي سي هابيتا دونك l'habitat دي نديرها ب دونك نحيد هنايا نديرها ب هاد لا كولور هادي فوالا très bien donc بقى لي هذا سي سول نو bon plus ou moins قدرنا نديرو une classification pas mal المهم الاساسي هو تفهموا البرانسيب ابري تقدروا تخدموا على ليتود ديالكم سون بروبليم دونك هنايا نقدر نقول لكم الخدمه مازال ما سالاتش مي باسكو لو طون غادي نطول بزاف هنايا الخدمه مازال ما سالاتش باش يكون عندي ان فيشيي ريبريزونطاتيف خاصو يكون عندي ان فيشيي فيكتوريال ديما كنقولها يعني قلتها في لين دي في اي وقلتها في يعني في جميع لي تيب دي كارت ضروري انني نحول هذه حتى دابا مازال عندي راستر خاصني نحولها ل دي بوليغون تو سامبلومون راه سهله ماشي شي حاجه اللي صعيبه دونك ما غاديش نضيع فيها الوقت غادي نمشيو نشوفو ديريكت لي لا كلاسيفيكاسيون نون سوبرفيزي لا كلاسيفيكاسيون نون سوبرفيزي ما صعيباش بزاف تو سامبلومون غادي نجيو لهنايا ايزو كلاستر ان سوبرفايزد كلاسيفيكيشن غادي يطلع لنا هاد لا فenêtre دونك عندي ليماج ديالي كليب كومبوزيت داكوغ هنايا يطلع مني نمبر اوف كلاسز هنايا كل ما عطيتو لي كلاس كثارين كل ما الكالكول كيعاودها شحال من خطره كل ما كيديفيني ليا بلو بريسيزومون لي زوبجي اللي كاينين يعني اوتوماتيكمون اللوجيسيال كيعتمد على لي بيكسل ديال ليماج وكيعطيني اون كلاسيفيكاسيون ديالو دونك حنا غادي نديرو مثلا 10 باغ اكزومبل وغادي ندير اوكي دونك هنايا الريزولتا اللي عطاني دونك نقدر نلاحظ ان هذا هو الواد دونك مثلا هكا دونك عندي هنايا الواد عندي يعني هو هنايا لا فيجيتاسيون عطا بليزيور دوغري مثلا اعتبر يعني كل كولور نقدروا نجمعوا مثلا جوج مع ثلاثة مع ربعة مع خمسة مثلا نجمعوهم في كلاس وحده فيجيتاسيون نقدروا مثلا ناخدو 6 7 8 مثلا نعتبروهم سول نو نقدروا المهم اكسيتيرا دونك الريزولتا بلوز او موان كتكون نقدروا نقولوا بلو بريسي خاصنا غير نديروا واحد لا كومباريزون ما بين ليماج اللي عطانا مع ليماج ساتيليتير دونك مثلا
الى مشينا لويندوز ايماج اناليزيس دونك غنديرو هادي فوالا دونك عندي voilà donc le noir sol nu ouais donc sol nu مع le rouge تعطيونا sol nu عندي la végétation c'est en bleu en vert clair وعندي donc مثلا l'habitat عطاها لي انايا en يعني le numéro 9 هاد la couleur هادي gris foncé etc donc voilà donc هذا هو الهدف من لا كلاسيفيكاسيون دونك شفنا لا كلاسيفيكاسيون سوبرفيزي نون سوبرفيزي نون سوبرفيزي كنستعملوها مثلا الا ما عنديش ايدي على لا ريجيون دونك كنستعمل اللوجيسيال كيعطيني اوتوماتيكمون يعني اون كارت دوكوباسيون دو سول سينون الا كانت عندي درايه على لا ريجيون زائد كنستعمل يعني بليزيور échantillons دونك نقدر نستعمل لا كلاسيفيكاسيون سوبرفيزي دونك فوالا تنوصلوا يعني نهايه هذه الدوره هذه كنتمنى انني نكون وضحت الامور بشكل جيد الا كانوا تساؤلات واحده اخرين تقدروا تطرحوهم في لي كومونتير كنعتذر الا ما كنتش تنجاوب على لي كومونتير كاملين دونك كنحاول نجاوب على لو ماكسيموم بالنسبه لي كيسولني على علاش ما كنحطش لي فيشي ديال لي تي بي انا كنقصد انني ما نحطهمش علاش لانني كنفضل انك تمشي وتخدم بلي دوني ديالك لاننا ما كنخدموش بشي حاجه اللي ما تنجيبش شي حاجه لي سبيسيال يعني تقدر تيليشارجي ايماج ساتيليتير وهذا الشيء راه وضحته تقدر انك يعني تخدم بكارت توبو راه موجودين او نيفو دي سيت كارت جيولوجيك راه كاينين يعني كلشي عندك باز دو دوني تقدر تقادها يعني دير دي دوني من عندك وتخدم اون باز دو دوني تو سامبلومون دونك فوالا شكرا على التتبع ديالكم حاجه اخرى بالنسبه لا بارتي 3 دي ما غاديش نديرها تابعه لهاد لا فورماسيون دونك غادي تكون اون فورماسيون سيباري غادي تكون بوحدها غادي نديرو فيها لا 3 دي افيك اركجيس دو ا ا زد دونك غادي نشوفو فيها كلشي باذن الله دونك شكرا على التتبع ديالكم و نتلاقاو في حصص اخرى ان شاء الله.